بسم الله الرحمن الرحيم قل يا لكم دينكم ولي دين. بسم الله
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله الصمد